اهلا سمحين، اهلا الزينين، سلام والف سلام، سلام مطبوق، سلام للرايق وام بسام تميرت السوق، سلام رايق يمر بكل متضايق، يهدهد روحه بيت حنان مثل شكشاكه المتروق، سلام اهلي، اهلا طيبين، اهلا السمحين. حلقه جديده من انفاس البوادي، وتاني جيناكم جرارقه نم وفطاح للدوبيت، ناس مميزين جدا معانا، فنانين، غنائين، موسيقيين، ناس عرضة، ناس نمة، وناس كلام سمح وكلام زين. أن إحنا جيناكم ومعانا التجاني أزهري المراد، حبابك آلاف. مرحب بك والله، ومرحب يا الوسيلة، ومرحب بأسرة أنفاس البوادي، ورمضان كريم على كل الأمة الإسلامية، وربنا يتقبل الشهداء اللي سقطوا في الشهور الفاتت، ربنا يقبلهم، ورمضان كريم علينا وعليك، وربنا يحقق جميع الأماني. ومعانا شاعر مميز جدا، راضي الوالي، حبابك آلاف. حبابك أستاذنا الوسيلة، وحباب التجاني، وحباب المشاهد الكريم، وأقول له رمضان كريم، الصوم وتفطر على خير إن شاء الله، وأنفاس البوادي ليها 1000 مشاهد. أنفاس البوادي ليها 1000 مشاهد، نحمد ربنا الباسط الأراضي وماهد، من بعد الله نشكر للوسيلة الزاهد، وعقب النمة والدوبيت أبشر بالخير، وعقب النمة في مشبال يا أخوي، والله إذا قطعتها هسع لكن مرعب بيه، وعقب النمة في مشبال في طينة وناهد، أبشر بالخير، أبشروا. دي شكلها حار حار يا جماعة، ده قطع أخضر وده الارتجال. نحن بنحييك تحية كبيرة جدا، الله يحبك، الله يكرمك، وحبابك الله يعزك، ودي ميزت الشاعر ودي غيمتك. نحن بنحييك تحية كبيرة، وكمان معانا تسلم والله فنان، الفنان ده أنا خليه مفاجأة بعدين في غناه، كباشي حمد علي، حبابك آلاف. حبابك الوسيلة والله، وحباب المشاهد الكريم يا اخي، مرحب بيك والله وعظيم، وحبابك لا من الحباب يكمل، الله يديك العافيه، تسلم. وعبد المنعم صالح، نحن بنحييك تحيه كبيره، وبنحيي جمهورك وين ما كان، وين ما حل بيهم المكان، وحبابك آلاف، اهلنا الطيبين، اهلنا السمحين، اهلنا الزينين، اهل الناقه والباصور، واهل الباديه والعتمور، واهل الشايه، واهل الحصره والمخلوفه والمخلايه، نحن معاكم، خليكم قراب وابقوا كتار، لانه الجاي اجمل. التجاني حمسوا لنا الشغل طوالي، الضمر او الظهر الوهيد في الشده، مرحب للفقر الدعاف كف اللي بينفق مده، الفضل الغنوع باب بيته ما بينسد، اللدر اللي بيشيل كاسر الوحوش يتعدى، وخاويتك جزم خوه رجال مخبوره، يا كت التلب عز المها المدبوره، ابشر الخير. هتجاني اخويا السمح علي بالدوره، والراجل مواقفه قدود معبوره، دود الوكره الرصيع تتكسر، حاشاه الملام في والده ما متجسر، محيط اطلندي حدام للكيوف مكسر، نظم حكيم وللقران تملي يفسر، صديقا صادق القول والفعل، والرد عزيز اصله ومكرب، وحاشا ما بين حد وعزه ما بين عد، صديقا يا هو الضرى والترس والسد والمرقوع بنقع والرهيف بنقد، ابشر بالخير. النمر العلي جهه الخشش بتمشى، ايده تفوق على المطر التكيك مو رشه، اي لسان حصان وتبع عطيه ما بتفش، ما برقد بدين غير ضيف وما يدعش، خاوي اللخرش، ابشر ابشر قوي، خاوي اللخرش اللي وصافه زيها زيك، وخاوي اللي بيبقى ليك وقت انت دومس ضيق، خاوي شق عليك صدره وبقاسم غيق، عز العامه لكن بالاخص ناس حيك، ما بخاويك اللي فايده وبشيل اللي عندك، بيبقى لك دهر سم وانعدمت بسندك، تور عرز التجول كل الفيافي بزندك، الفوز في المحاصه برسوه معروف جندك، وخاوي اخوانك، خاوي اخوانك الزول ما بيبقى براه، وخاوي بشلخه والدتابه لا تبراه، تبشروا خاوي تلقى تريان عزه من كبراه، امسك قوي في التلقاه وكف لضراه، واخوك يا اخوي فارس ما بتصد قبيله، وان جات اللولوف في عينه سره قليله، شيال الحمول أبشر. الباقيه قافيه ثقيله، توتال الصلاح والتغوى ليهم قيله، ابشر خالي لسم، ابشر بدر الدمير الكرب، واسع راي وكامل دين، وسيف ومطرق، ابشر بالخير، ابشر حبيبي، ابشر يمين أبشر. بالله تبشر بالخير، ابشر يا جماعه، الحلقه بدت ما شاء الله، بدت بقوه، بدت يعني بحاجه ما قادر اتكلم حتى، راضي الوالي، خش طوالي، نخش في شنو؟ خش في ان احنا نقومنا بنتور قبيله ورانا، ونحن بندخل العركه الكتف دخانه،
أن إحنا الدارنا بنعزه ونكوسه برانه والكازانه بنعشيه وزله ومهانه. أبشر. أبشر بالخير. نحن ونحن نتنحنح نقول لك نحن. أها. ونحن بننغز الزول وقع في محنة. تبشر حرم. أبشر بالخير. أبشر يمينا بالله. أبشر. أبشر بالخير. أبشر قوي. نحن أمريكا تسمعنا بيجي تنصحنا نحن أولاد عزاز وأيضا كواهل السحنة. يا سلام. أبشر بالخير وخليني أغني في في البنات. خذ راحتك. سامح قال أنا العاجبني في البنود جميع يا أمه أه. ناس كلتوم وناس سعدية فاطنة وشمة أه. أدل زينتنا الشف والشلوخ والزمة فربسام هنا البرق الشلع في ظلمة غناية عليه هنا السمحات مشاشة ونمة ومارق بر للناوية بتدور تنجمة أي والله أكال لقنا البسط عندي المزاج بنتم دافع روحي للمدروكة فكة وصمة أبشر قوي أبشر والله أبشر والله أي وناي عليه السمحات مشاشة ونمة ومارق مر برا للناوية بتدور تنجمة آه. أكال لقنا البسط عندي المزاج بينتم دافع روحي للمدروكة فكة وصمة وبنظم في الغوافي بلاغة كسرة وضمة بلبس ساكو بيس وجلوب وجبة وعمة أبشر والله عندي مبادي عندي مبادي عندي مبادئ غالية مهمة ريد العمة في الله تبقى تفي الغمة أيه. وصلوا الراس ملكة وابوها بيها مسمى آه. والهباشة بتسبب مغايس وحمة هالمحترم عليها سلامي من هال لما والفي تحية ليه والدتي ست الهمة والفي تحية ليه والدتي يا أخي ليها التحيات الزكيات والله العظيم وليك انت تحية وتجلة وتقدير ومعزة ومودة ومحبة وشوق كثير مودة ومحبة ومعزة تجاني الله يكرمك أنا إحنا الليلة ما شاء الله يا أنا والله يا غافي شخصيا حاسي بنفسي داير أقوم من الكرسي ده يا كباشي الأهلي بلينا الشهر نسمع شنو كلمات منو الحمد الغرام لو عند الله ما في زشت الريد بيعاني كلمات محمد عبد الله الضطامي كلمات منو محمد عبد الله الضطامي والحان كباشي كباشي تفضل عني العزب بقلي بنادي
عني شادي العذاب في قلبي بينادي العذاب في قلبي بينادي أي صيد السكون وادي الغرام وصيد الصي صلاية ناصع صافية نية زيناها العيون الواسعة بيني وبينه أرضا في فلا تنشاس عضافر القلب وكاوية ضلوعي للروح أبشر الله ناس عليك التحية يا أخي وعبد المنعم أنت زول المبدع وزول جميل أهلا نحن بنحييكم وين ما كنتوا وين ما حل بيكم المكان ودائرة جيك يا تجاني عشان أقول لك كان شفتوها بادية عز وفيها رحابة فيها بززر العربان تملي لطرابة فيها النالة والمصيص برم ركابة فيها رجال ساعة العركة ديدان غابة أبشر أبشر بالخير أبشر قوي السمنية لي الغر وبروقك جرن أها يتكسط وطاتك والغنيمات درن يا سلام روايني كراد بي حدب العشانيك فرن أصبح قلبي مهموم الدموع تذكرن أبشر قوي أبشر مهموم قلبي من فرق بمسائر سابلة أها لكن فكري مشغول بالمدفق وابلة يا سلام يا ولادة الدفرم خيورا سابلة فيكي بنذكر اليوت للمحاسن شابلة يا سلام سماك تحينا مهيشة وسحابك مطر قشوشك ساسن الليل يمداهي نقطر طلقنا السامي كالباجة ودعاش معطر صيدك دجة بس سهلة وقاعد يتبطر
لسايم النتر حبا ولاعبا خافورك الخير عم واديك وطريب بزورك يا الباجة التسيل ماليح من محاري خيورك مهل السعيد وكديمة باش طيورك سار الطرف نقنق ولي وطاتك غرق والحرقوس شلع قبلي وقعد يتبرق يا الباجة السميمك في خلاكي مفرق أهل الدوسة قامولك كبار وجلال أبشر بالخير سحابها تبا ويتملى وشلع رفافة سواري الجبهة لي واسع الرهود سرافة الباجة اللي بيسكر من بعيد عسافة فيها السمحة شدوا على البزيم عطافة أي والله سار برق الخيرسان زرق انسحابه ودودة فرح ناسنا والسمحة الوضيبة بقودة بعد ما خضر بعد ما تنت الفراع وخضر عودة أضحى نعمنا سايق والعطف مشدودة يا سلام أنفاس العوى ولفح البروق الرفن ساقن حالك الهرع السحاب مدفن طافرات البجازم بالهوايد وقفن كرف الريمك يا معتمور روق صفن أبشر جاد عينت السماك والخير خلاص عمانا زحت كربة المحل القبيل همانا أي. مطامير العيوش بالغلة جت مليان ومهلت سعيتك ودشر الطربانة يا سلام أهلك يا مهشاب للفارغة يوم ما حامو ستارين عروض بيشينا ما بيلامو أيوة. ركابين على العاتل بعض الجام وما بيتلاقوا كان سلوا المجدر وقاموا أبشر بالخير أهلك أبشر أبشر. بالخير. أبشر. أبشر. أبشر أبشر قوي أصلك كردفان عزة وسماحة ناس أه. وياك مطيور قمري وبلوم ودباس أهلك يا مشوي ساعة المحاس في الراس وفي سجود والكرم يا يعني غرة شايل الكاس يا سلام في سجود الكرم ورعد الكرة بفوقنا وقعد بترطن والنسام طلق ليل في دلال ومعطن ديفات الفلل في المشي ما بيشطن أصبح ريدنا السمحات في يوفنا موطن يا أخي التحية ليك راضي الوالي أنا عندي خلفية إنك إنت زول عندك نمة جميلة جدا وأنا يمكن لقيتك في محفل من المحافل عندك نمة كده بطريقة حقتك براك الله يكرمك فالليلة انا داير اعكمك كده اطلع منك الحاجه دي عكمك كف عكمك ابشر اها اول حاجه خليني احيي كل سكان السودان وكل منطقه في السودان اللي خاص كردفان الله يحييك ان شاء الله انت من وين يا اخوي انا من شرق سنار من شرق سنار يا اخي والله دي روح جميله جدا احنا بنحيي اهلك شرق السودان وغرب السودان ووسط السودان وجنوب السودان وشمال السودان تحيه كبيره جدا لكل اهلنا في السودان لهنا التحيه والله نعم احلتم بريت وهو بريد جميع الفيها ريد عدل صريحه وحاشم وخافيها بنظم قول قصايدي وأحرف وغافيها وكل دماء بيحوك في كفة من كفها أبشر أبشر أهل قمرة تضوي الليل بقت نجفيها القمرة تضوي الليل بقت نجفيها ويا أخي بريد عيونا وعشق وبو فيها يا سلام من عين البشر والجن كمان بخفيها وكان حسدوك بس كل العيون بطفيها يا سلام يا بسأل منك الخلا والفيافل فيها وكان ما جاوبني حلفت ما بعفيها بسأل منك التاج للقبيلة وفيها شان انظر إليك وانا نار حرور اطفيها بسأل منك الخير والبشير ومحمد وبزعل منك الطير السقود ما غمد حالي سمحة من بعد قدمير وترمد وبرفع فيك شكوى أنا للقضاة والعمد وفي فيه الفاهم الهج عاسي وبتميز المحاسي وطيب عبير الآسي
أهل مربوع غوام الوافي ليهم واسل جهجه ناس كتار هدت سبات الباسل. أبشر والله أبشر أبشر بالخير أبشر قوي أبشر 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 لما تقضي جهجهتني أنا يعني من جوا صراحة وأنا متأكد تماما النمة دي جهجهت ناس كتار والله العظيم جهجهت ناس كتار يا حسن مصطفى النمة دي جهجهتك أكيد صح يا أخي دا دي حاجة تبكي الدواخل جوا حاجة من جوا صراحة يا أخي نحن بنحييك تحية كبيرة وكباشي الزول ده بكانا أنت ما تبكينا أبشر نسمع شنو منك نسمع الضمير محزوز والكفيف عالي الضمير محزوز والكفيف عالي كلمات الشاعر الطيب قسم الكريم الطيب قسم الكريم والحانك الحان كباشي محمد علي الحان كباشي اسمع من ديار معادين
الرياضة ترعى العيون تبكي تزرف الدمعة ما شليت أمور والنهار حرة ما عليك الا تشيل لك مظله كاربو بتاعنا يا اخي احييك تحيه كبيره التجاني انا قبيل والله لما اراضي الوالي يمكن عجبتني جدا وانبسطت منها احيانا في حاجات تتمنى انا تمنيت لو كنت بكتب او بعرف انيم زي ما هو بعرف تعرف شنو انيم ما تكتب لا لكن احيانا في حاجات بتعجبك يعني احيانا بتكون في رباعيه انت مسيطر على عقلك وما كاتبها انت لكن تتمنى انك كاتبها انا بحي واحد اسمه عبد الله تون وصباح عبد الله روح عنده قصيده اسمها روح انا تمنيت لو كنت كاتبها صراحه روح ما لحد ما سموه بها عبد الله روح يعني نحب نحييه تحيه كبيره هو بالمناسبه شاعر قصايد من الان في لجنه اختيار انفاس البوادي نحب نحييه تحيه كبيره جدا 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 احنا ما اخترنا بلجنة على فكره من الحاجات اللي عجبتك شنو يعني يمكن اكيد والله شوف يا وسيله الدبيت ده إذا كان الشعراء حفظوه أو حافظوا على عبايته بتاعت البادية نعم كلماته الرنانة نعم المعنى والسبكة الثلاثة حروف الآخر والصورة فده بيجي مربع قافلة حقيقة أنا من المربعات الجميلة جدا دائما بتتوارد في ذهني مربعات يوسف البنا اللي بيقول فيها مونت السافو في سنين المحول الحرن يا سلام خريف الممحل الفيه العجائب درن يا سلام مره مره كان كبد المحاسد حرن فجبل عليه ظهر الردوف بالجرن يا اخي اولا شوف التحيه كذا دقيقه يوسف البنا هذا الاسطول الشعري الكبير جدا احنا بنحييه تحيه كبيره بحجم ما قدم تحيه كبيره لك يا يوسف البنا يوسف البنا رجل الله ممتاز جدا دي من الرباعيات الجميله رباعيه جميله لاخونا المجنوني المجنوني احمد عبد القادر نحن بنحييه الشاعر احمد عبد القادر أحمد المجنوني أحمد المجنوني أحمد طيب المجنوني. تحية كبيرة بيقول البدل الكشف دجن البهيمة الدمس أها طراني السحل ما قالوا يوم الطمس يا سلام وصف القرن في ركف الحجاز تغمس ري لحم غف ودنقلاوي مخمس شوف شوف الوصف ده كيف بالله يا سلام شوف اللغة ذات وانت من المربعات الجميلة عندك مربعة بتقول فيها أرضك باشا يا مشخطور خريف وقصيف يا سلام والخير فيك يا الممطورة بارد هيفك يا سلام الخافور فتك غطاك وشارع الليفك التملك كساك وفر طربان ديفك كذا خلينا نحيي الوسيلة يا أخي الوسيلة ما ممكن احنا حيينا جماعة لحيي الوسيلة يا معها تحية كبيرة صح؟ شوف يعني لما تعاين المربعة بتاعتك انت دي أرضك باشي يا مشخطور خريفك وصيفك والخير فيك يا المنطورة بارد هيفك نعم الخافور فتك غطاك وشارع الليفك التملك كساك وفر طربان ديفك يعني دي لوحة شعرية يعني فيها صورة كذا ما طبيعية دي من المربعات الجميلة جدا أنا دائما بتمنى إنه يا ريت يكون حقتي فيهم واحد ما تدني لا يا أخي والله أنا قدام أنزل علينا يعني علينا قدام لا يا لا ما خلينا علينا يا أخي ما تخلينا لا حربيتي دي هسي لا والله حق إبراهيم الفراش تجبه هكذاته قالوا سمح الغنى في خشم سيد يا أخي شكرا جزيلا إبراهيم الفراش عنده شنو يتقسم مقاطع في المشي بيتحرر برضو دي مربع جميلة جدا على فكرة أي شاعر عنده برنسيسة غنى عنده حاجات سمحة بتشبهه فعلا وانت زادك من الناس الغنائين وعندهم بصمتهم الآن واضحة جدا في الشعر نحن بنحييك تحية كبيرة ونسمع طوالي منك نمشي لجقلة
والبل. يا سلام يا الزول ده بالمناسبة قبيل قال نما يعني اها دي نما بادية بالجد يعني. نعم حقيقة يعني اتمنى انك انت تكون ماسك لودك وزمبارة وماشي مع الجمل ماشي وماشي هاي وتابع الضعينة قدامك. يا سلام يا سلام عليك شكرا شكرا لك. احنا معاه بسرح شعير الله يكرمك بارك الله فيك. فانا بقول جقلة المحصنة بالخيول الشادة ما بيرد في الجزء والعساير الرادة. نعم. كان عقبة قوزن صي وصدرت ماد دربها قاسي سلالت السيوف الحادة. أي والله. أبشر. أي والله. يا جقل الشلع رفافك أهل قديمة قارنين السعد في خفافك. يا ذا الناية تتيها الصهب أسلافك قدر ما يقول عليك في النمح والصافك. أهلك ديمة فراسا بخوض الحار يا جقل الضعاينك للموايك سارة. أي والله أبشر. في الصحراء مسماي والتعول الخارة من دون السعف الشنقم جراي تارة. أبشر. جقل سعية الولي والعزيز والمك وجقل بتسعد الساعيها من دون شك. أي. يوم قص الفقر ساعة الخلوق ترك جقل صدفها تبه هنا ما بيفك. أبشر. جقل بتجلب الخير جقل بتجلب الخير والمعارك فيها وجقل تملي طربانة وما قرتيها. جقل العزة لو حن ورزم بكريها جقل البشفر الأمراض جميع صافيها. يا سلام. هبال النسيم جقلة وطلق لها صافي حنت ما دروق ومدرية لعنافي. يا مقجة المجال بك للضعيف بترافي كل اللي قلت فيك يا جقلة ما تافي. أبشر. بعد ما جقلة مدت وعاني للشوقارة أصبح كيرها يرزم ويمرق الهدارة. نعم. ينقيبها البنين فيها ويجيب مزدارة يمدح فيها يوماتي ويزيد مشكارة. أيوة. يام شعفة الخبيرتك للفروع لحاقة يحميك ربي من عينا عليك دحاقة. جرايد قديمة لواسع البقوم حاقة في يوم الصدف كم للرجال سحاقة. أبشر بخير. أبشر. وجقل العز وجقل الفاقة وجقل خفافة في شقل الدريف سحاقة. جقل القابل الحاج للفرع لحاقة فيها النزرة فيها الحبر بالطقاقة. يا أخي ده كلام. أبشر الله. كلام راضي الوالي. انا دار مروقك من الموضوع ده كله ووديك لعالم ثاني. عالم اولا يا اخي مبروك التخرج. الله يبارك فيك وعقبال بالفال الحسن. اللهم امين. ومبروك اجين وان شاء الله تقبل لي تحانيه. الله يكرمك. الله يكرمك. التخرج انت درست قانون حسب خلفياتي وقبل كنا بنتحاور في الكواليس. فعلا. انك انت درست قانون وخريج حاجات دي وهناي القانون بيحتاج قرايه غير كده كاريزما معينه الحاجات الكثيرة دي والزخم بتاع التفاصيل والمواد والأشياء دي. صح. شنو القانون والشعر والحاجات دي وانت زول مفترض بعد شوية حلقات قاضي يعني تيجي يقول لك يا أخي هناي. الله يكرمك. طيب قبل الكلام ده كله طبعا يا جماعة لا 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 الزاملة كلها سواء كانت جقلة الناقة أو العربية عجلة أو الحمير برضه يا جماعة الحمير برضه نحن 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 برضه مريحتنا راحة شديدة خلاص. لكن يا أخي أنا والله بلوم الجماعة طيبين كلهم ما غنوا في الحمير كله لا لا عندنا عندنا يا زول أو الضحوية الضحوية عبد الله والضحوية قصدي من الشباب القاموا جدا الناشئين غنينا في الكروزرات احنا ما بقينا ناس حديثين شوية ما شاء الله. لا والله انتم حدثتكم لكن احنا بنغني في الحمير. أنا والله عندي غنوا في الحمار ببداها عليكم بس دايرة ببداها دايرة ببداها بس وبعد ذاك نجي في الغنو. طيب عندي حمار بقول راكب فوق حمار في المحن خدام بشوف برق الهلاك كالح لي من قدام. يا سلام. صب اصحابه فوقي وبلبل الهدام وهبار من زحيح وتكسر الصدام. أه. هبار ما في منه كان لقيت ما زيه زحى قشاش الوطى وكان نيض ونيو. لحاق السريعه وصيد خلاه وصيو. ولحاق السريعه وصيد خلاه وصيو. تقول ما يلحق. ما راح. الله يراح. هاي لانه ذاته شابح وقصير. طبعا طبعا الغنى الجد في العنافي. فعلا لكن برضو الحمير الحمير ذا الممريحاتنا لا يوان شاهد عنافي ورقيق قدومه أحد بشوح عدان قران وأزرق دومه. يا سلام على سيد السماح الجسم طاوي هدومه حاك الدفق الساري ورقص مردومه. يا أخي نحن خلينا أبقنف البشيش دومات وزرق حوفه قصير شمشونه متحني ومعقد دوفه. يا سلام عليه تفح البساتين الروي جروفه كسر الهيش وقصر المسافه كفوفه. أخوه ذا لغونا كذي الحمير برضو والله إلينا الحق يا راضي انا ما تبغي من الموضوع سامح. انا في قانوننا في قانونك وفي تجارتك وفي حاجاتك كويس اول حاجه انا بوصي الجماعه كلهم بالعلم والله. يا سلام. العلم ده اهم منه بقى ما في ما في وبوصيك بالعلم خلك جراب وخزين وصاب الرسول قال اطلبون في الصين. سيبك من دي كيف زي قد التلفزيون وكان باريت هواك باكر بتبقى حزين. نعم. والمال والبنون زينت الحياه الدنيا والعيش الحلال في الزايله اجمل منيا. خلك زول بشوش وجواد وخلك بنية سوي السمحة يوت شان تستحق الغنية. وطبعا هو
بيحكي عن السمستر الاخير في فيه طرافه وفيه حاجات في برنامجنا في قرايتنا عندنا ماده باسمها القانون الجنائي. طيب اقول نفستها بس قانون الجنائي للمشاكل حل حل جاب لنا السلام قال الحروب الطرحل من بعد الشتات خلانا كت في محل وكان ما نعيش مباسيط يبقى في شنو الحل وقانون التنازع جاب بلاوي وجانا همنا في التفوق ومن كت ورجانا يا رب العباد من السقوط تنجانا هاجر بيت سعيد خطتنا في عجانا والتحيه لهاجر سعيد جاويش يا اخي الله تحيه كبيره شديده وفي الانجليزي قال اوكي الانجليزي انا يا جماعه والله ما عندي شغله بالانجليزي لكن بحبش اوكي الانجليزي صراحه جد هو جميل بيوريك كيف تفرز بين برنس وعميل اوكي الانجليزي صراحه جد هو جميل بيوريك كيف تفرز بين برنس وعميل بس داير له لا راس وبدور له برضه زميل وليسنج مي بليز يو كم وعدل الميل يا سلام دي ذكرتني بها يمكن حاجه من الحاجات اتكلم فيها عن القانون الجنائي ذاته كريمنال لو ايوه بطريقه بتاعت ليت مي اشوفك يا فلان المزرقه في كبت ظروفك كريمنال لو هاز داني وقف في صفوفي ككت حكمي بالمنفر ورجيت مع روحي يا سلام يا سلام يا اخي لك التحيه ان احنا اظن بقينا على خواتيم دي الاغنيه الثالثه جاديه صحيح ان احنا حندي الناس دي الفرصه يتجادعوا مع بعض في غزل ويحيوا وانت تحيوا ونختم ان شاء الله اولا تحيات زكيات يا وسيله ليك انت شكرا جزيلا مقبوله منك استاذي طبعا والله وخالي ليه الشرف يا اخي ليه الشرف والله العظيم دي حاجه نعتز بها لنا الفخر وتحيه لباشمهندس فضل السيد محمد ماهر احنا بنحييه تحيه كبيره جدا والله التحيه لكل الاخوان الاصحاب تخيل الشيخ العارشه ما تنسى التحيه لمجلس القايا مجلس القايا له وتحيات كريمات جدا تحيه للشيخ العارشه وتحيه لاهلنا في الكردفان عموما وفي غير تشديدنا تحديدا وبقول لك شنو قول اي حاجه اللي بعجبك انت حتحيي يا راضي طبعا نعم التحيه لكل زول سوداني والتحيه لك انت شكرا جزيلا وهو ما حياني لكن انا ببادر بالخير برضو بحيي التحيه لك يا تجاني مليان خير ما شاء الله والتحيه لابويا الغالي محمد عبد الله الوالي والتحيه للاخوان الكرام والتحيه للوالده العزيزه والتحيه لكل الاهل بغريه والسوار وبالغور المجاوره وفي كل مكان والتحيه ل تاني ده انت تسوي شنو انت انا وحيد انسان واحد بس انسان واحد بس تحيه لعبد الحميد الكير واحمد حميد امير عبد الحميد برضو كمان نحن بنحييه وتحيه كمان يعني ما نعزل الناس ما نعزل اذا كذا ما بتجي طبعا تشتغلون في المجادعات دي الناس كتار جدا يعني بنحييكم كلكم يا شباب طيب كل الناس اللي يسمعونا بنحييهم كثير عانيت في الدنيا وشقيت يا وسيله ما لاقي لي لم البريد وسيله الشتل اللي بمح فرع ومدفق نيله مار جسمي والدماع بتجري هميله يا سلام أنا بقول لك برا والصاح بيعمل الولد النجيض ومربى والفاح فاح خلاص عقبان ولا بيتخبى يا عالم السراير والدفين والغبة أحفظ نفسي من جور الزمان الهبة أنفاس العوى ولفح البروق الرفن ساقن حالك الهرع السحاب المدفن ضافرات البجازم بالهوايد وقفن كرف الريمكا مع تمور وروق صفن ويا نفس العوى الهادي التحيات شيلة قبلها العزيز المنذكر برزيلا قول له لتيبة الجرف الدفق لها نيلة دمعي عليها جاد ويامي بيها بخيل يا ود الحكيم ويا برق السحاب للمدوم سجهيرة بقى قبلة الشاي للبدود نهيرة تعلك من دفك حاكل بغني زخيرة سيلك في الجفاف جايب له بوخ وشخيرة يا ود الحكيم اللي الغوافي تنقد وازرت البلوم والليل بشيله مسجد يا سلام من فرق المفدع جسمه ما متعقد أصبح جمري في جسم النحيل متوقد والسم فقى وتحين وفافة ومزر والليل صنة للعاشقين شيوخ وبززر السحر عيوننا وللمحاشي مجزر الضارب العفر رماش عيون مفزر فيها الفزرة نافرة ونزرة زوق ولطافة سمحة خصالة عالية ردافة خلقة قيافة البنت التفوق الدر سماح وزرافة نظرات عينك السيف للقلوب جلافة سلام يا اخي لكم التحيات الزكيات ولكم كل الموده والله العظيم انتم ناس ما سهلين وجد شرفتونا كثير شرفتونا خلينا نقول شرفتونا شرف ما عادي يا مكاشفي قبل ما تحيي كباشي يا مكاشف ايوه كباشي قبل ما تحيي يا كباشي عايزين نسمع شنو منك قولين الاغنيات عشان تحيي ناسك تسمع ابو احمد اخوي خليك لي يلا ابو احمد اخوي كلمات منو ابراهيم حسن العاركي إبراهيم حسن العاركي وكلم وألحانك ألحانك أنت حي تحية لك يا وسيلة والتحية للرشيد أحمد خويلي نعم تحية للشعب السوداني عامة
عبد المنعم نحن بتوصل تحياتك كمان لكل الناس وكل جمهورك وكل اهلك، وبنحيي الرشيد احمد اخوي نزول الجميل جدا، وبنحيي حسن مصطفى محمد الحاج، بنحييك محمد حسن، بنحييك يا كير، بنحييك محمد هارون، بنحييك يا برهان، بنحييك معز، تحيه كبيره جدا والله العظيم. وعمر بلال نحن بنحيي كل الناس، ولازم ما ننسى مجدي السقاي، تحيه كبيره لك والله العظيم بملء فمي، وتحيه خاصه جدا لعاطف صالح جلابيه، اهلنا الطيبين، اهلنا السمحين، اهلنا الزينين، لحد ما نلقاكم في حلقه جديده من انفاس البوادي، هخليكم معه. خليك لي الله، خليك لي الله يا ابو احمد اخوي، ان شاء الله تدعنا يا ابو احمد اخوي. وين مما قب صغير ضيف ما كشر، ما قام صغير ضيف ما كشر، بالضيق والفرج أخويا بيتبشر. بالضيق والفرج أخويا بيتبشر. يا رب تدعنا يا ابو احمد.